السلام عليكم خوتي خواتاتي، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. الفنانة او المغنية خوله بن عمران كتشتكي من خدمة التوصيل اللي خدار حتى لباب الدار. كتقول بان من الافضل اللي بغى يشري شي حاجة يمشي لاسيمه، يمشي لمرجان، ولا يمشي للاسواق اللي قريبه ليه. المهم هاد الناس راه ما فيهم ثقة، ما فيهم مصداقية. كتقول على انها دارت ال commande ديالها ووصلاتها ناقصه، زائد ان الاغلبية ديال الحوايج اللي طلبات خامجين، من خوخ، قالت لكم الاناناس، الماندالين قاصح. وكتقول لهم انا طلبت لكم حاجة وانتم جبتوا لي حاجة اخرى. كتقول على انها الوقيته اللي دارت ال commande ما قالتش لهم لا انا فنانة ولا مغنيه ولا معروفة ولا حتى شي حاجة، كانها بنت الشعب. يعني السيدة اللي كاين عندها في الدار دارت ال commande في السمية ديالها. الوقيته اللي جابوا لها ال commande هي ما كانتش في الدار وكانت مخليه الفلوس للسيدة، خلصاتهم مشاو في حالاتهم. قالت لك منين جيت وكنلقى ديك الكارثة كنتواصل معاهم، مرة يجاوبوا مرة ما يجاوبوش، ال commande ناقصه، كل مرة يقولوا لي اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا. زائد انهم قالت لك ما بقاتش فيها ديك 150 درهم ولا 200 درهم اللي داوها زايدة. اللي ضرها بصح ان داكشي غيقدروا يوصلوه لعامة الشعب، وهذا الشيء عكس داكشي اللي بينوه مع سناء شيك شوب اللي دارت ليهم الاشهار. قالت بانهم كيديروا مع الناس اللي غيديروا معاهم اشهارات كيعطوهم داكشي مزيان، وبقية الناس راه كيضحكوا عليهم. قالت لهم حاولوا ما تيقوش، واللي بغى شي حاجة يمشي يتقداها بيديه.